السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. راكم في رياشة automobile. جينا هاد C3 2022 SHD، باين kilométrage تاعو هاوليك 77,000. فيه problème تاع kit d'embrayage، هذا مونطاولو kit d'embrayage d'origine، خرج يبروتيلو، جابوه لنا على جال باش نمونطيهولو ب l'outil. هذا l'outil راه نركبوه به حنا باش يروح لل broutage. كاين بزاف ناس يقول لك ما عنده حتى فايده هذا l'outil، مخدوم ال centrage. هذا l'outil ماشي مخدوم غير ال centrage. ابحث مليح خويا، ابحث، ما تغلقش راسك. هاهم تاع les guides تاع ال centrage، هذا هما les guides تاع ال centrage. هذا ال rôle تاعو واحد اخر، ويخدم في ال boîte auto ويخدم في ال débrayable. حاصل ابحث خويا شوية وما تخليش روحك مغلوق كاع. هذا السيد جاب لنا هاد الطوموبيل، حنا automatiquement لو كان باش تخرجوا نتيجة مليحة مش غيخلصنا وحنا مش غنخلصوا عليه. تسمى هذا kit d'embrayage يبروتي تمونطا بلا l'outil، وكي نمونطيوه ب l'outil يولي لاباس به. تسمى l'outil هذا عنده نتيجة. كاين ناس ركبت kit d'embrayage و jamais يلقاو فيه مشكل. انا كنت باقي نقصر واحد mécanicien قال لي نركب منه الدنيا كاع، قال لي jamais لقيت فيه مشكل. كي ما تلقاش مشكل خلاص ربي يسهل عليك. كي تلقى مشكل من افضل تمونطيه، تعاود تنحيه تمونطيه ب l'outil، خير من تقعد تمشي به بروتي. ياك ركبتو جديد، ماذا بك تمونطيه ب l'outil directement باش ما يبقاش يبروتي لك، باش تيفيتي كاع شغل préventif وقائي باش يخرج لك ما يخرج لك حتى مشكل. donc في حالة ما ركبت مع الانسان ما عندوش l'outil، ماشي كاع عندهم، تعاود تمونطيه ب l'outil افضل. تحب تقعد تمشي به بروتي شغلك ربي يسهل عليك، طرطق les supports، كسر ال disque تاعك، هذا امر يخصك. خاش كاين بزاف الناس انتقد هذا l'outil، قال لك ما عنده حتى فايده. لو ما عندوش فايده ما يجيبوش السيد نعاودو نديمونطيو ونرجعوه له. حاجة واحدة اللي نقدروا نديروا عليها ملاحظة اللي هي la durée de vie. La durée de vie ما نقدرش نعطيها لك شحال طويلة، تقدر تمشي ب 20,000، تقدر تمشي ب 30,000، يعاود يبدا يبروتي لك كمية، فيخرج لك الطري وال broutage يروح sur place. كاين ناس خدمت بلا l'outil ونجح لها يا اخي هكذا، تسمى كي تمونطيه ب l'outil خير وخير من افضل هكذا. حنا ما قلناش بلي هذا l'outil مصباح السحري ولا حيدير لك حاجة جديدة ولا حيمونطي لك، يعاونك يمونطيه لك ب les normes اللي قال les constructeurs. هذا l'outil هذا universel، كاين d'origine تاع البيجو، فيه نتيجة، ما تقوليش ما فيه حتى نتيجة. الا قلت ما فيه حتى نتيجة نفهم بلي انت راسك مغلوق. وربي يسهل الامورات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.